بس يا ابني انت وهو ايه اللي بتعملوه ده؟ يا اخوانا حرام عليكم، عايزين شويه احساس. ما كل واحد يركز في الدور بتاعه، مش كفايه اللي احنا فيه. في ايه يا سيدي؟ انت هتعمل ايه يا ريس ولا ايه؟ وادي هدومك اهي. استنى بس، هدي اعصابك. انت ما غلطش ولا جيت مريس عليك. واحنا فعلا مقصرين. واحنا هنعمل ايه؟ نقطع نفسنا. نقطعها؟ بقى معقولة دي؟ لا ما معقولاش، احنا نقشرها. خلاص مفيش فايده. تعبت. سلامتك. راجع يا ريس. مفيش. قول لي نزلت اعلان الممثلين المطلوبين؟ ايوه طبعا، لا الحمد لله كويس. تعلن شرطة الاتحاد المسلح. حد ايه ده كمان؟ انا ما اعرفش يعني الفرقة بتاعتنا اسمها ايه. انا عارف كل حاجة. بقى معقولة دي؟ لا ما معقولة. ما جيتش غير الاتحاد يعني. ده جيت عشان حجاوي يا اخويا. ده المخرج والمؤلف ليهم اسبوعين لسه قاعدين فينا، والمنتج رفع الامدادات والمعونات. والكاست بس ده كله في الضياع. اللي عامل لي فيها زعيم ولو خلافات ولا بسبب الشغلانه وطنش. جاي تقول الاتحاد؟ ده اسم على مسمى يا اخويا. كمل لما نشوف اخرتها. اكمل اهو، ما كملش ليه؟ تعلن فرقة الاتحاد المسرحية وتعلن فرقة الاتحاد المسرحية وفرقة الاتحاد المسرحية تعلن عن حاجة الممثلين. نص أو حتى نص جوه حتى مش لاقي. وذلك الاشتراك في عطاء خاص تسلقان وفورا وقد تصبح كومبارسا مشهورة. وإذا كانت لديك خبرة في عمل الإضاءة والديكور فاتصل بنا. فرصة هو حد لاقي اتصل على الرقم المكان. عارف ليه يا مكمك؟ كل حاجه معتمد فيها عليك بتنجح. ايوه بتنجح، بس في الألفية الخامسة ان شاء الله. سيبكم منه، انا هظبط لكم النص. وشعارنا ان كل واحد يعبر عن اللي هو عايزه، وده طبعا تحت رايه الديكتاتوريه. يلا بروفا يا كاست. أقرأ يوسف. نبدا لما نشوف اخرتها. أقص عما كان، أقص عن الحب في ملء الزمان، أقص عن الإنسان حكايته وحكايته وحكاية كل إنسان في كل زمان. نقص عما كان، نقص عن الحب في ملء الزمان، نقص عن الإنسان. أقص للتاريخ، للأجيال، لكل الشعوب في كل البلدان. كل العرايس للجياع للمظلومين الكادحين تحت الشمس. نقص لكل المقهورين تحت دير الظالمين. كل من يرتكب الخطايا سيظل الظلم والظالمين، سأظل رئيسا لكل الملوك والحاكمين. الكل في يدي، الأحياء والميتين. سنقص عن مكان، سنقص عن الحب في ملء الزمان، سنقص عن مهارات.
ثم واهن يا شقائي، كم تحملنا العذاب الأليم. لم يعد في الجو ميزان طويل ينقذ الأبرار من قاع الجحيم. نحن نرى بعزم لا يخور، نحن نرى مكر في الصدور، نحن نرى بتدبير الشرور. من من الأحياء أصحاب الفناء لاها بالهول والموت يسوع. الدم المحروق يغلي ويسوع والضحايا تتلاوى في القبور. معبد العدل هوى كيف النجاة؟ هيا ارقصوا في ردهة المحراب ورتلوا أنشودة العذاب. ليعلم القريب والغريب. بيدنا القسمة والنصاب، بيدنا الجزاء والعقاب. بيدنا الحكم والحساب. أيتها الظلم يا أم الليل، أنت يا من أنجبتنا قبل الزواج. لوين الأحياء والموت جميعا. اسمعي هي اسمعي اسمعي. فوق من فوق الفريسة كانت كل الموت. نحن أصحاب العذاب دون ناي أو رباب، يفتن العقل السقيم يهوى يشقى في الجحيم. يا أرض الخطايا والخطاء، أرض الحزن والألم والفناء. أيتها الظلمة يا أماه. معبد العدل هوى كيف النجاة؟ هيا ارقصوا في ردهة المحراب ورتلوا أنشودة العذاب. ليعلم القريب والغريب. بيدنا القسمة والنصاب، بيدنا الجزاء والعقاب. بيدنا الحكم والحساب. الدم يراق ويغلي ويسوق والضحايا تتلوى في القبور. الدم المهراق يغلي ويثور والضحايا تتلاوى في القبور. الدم المحراق يغلي ويسوق والضحايا تتلاوى في القبور. معبد العدل هوى كيف النجاة؟ ومين دول؟ مفيش حاجه ريس هو محدش يرن عليك الريس. ايوه انا هنا الريس ومفيش حد غيري. اكتشفنا يا استاذ. لا يا سعيد عجب الجراسه كده نقطتين من اول الصف. الممثلين سكتوا عايزين يجربوا نفسهم. وقال اتفضلي. معلش يا ابن الكسوف.
يا جنات مش رفعنا بالآلي. ايه رفعت بالي ايه اللي كده فيه؟ يلا بروفا. الملك العظيم اللي اتولد هنا في تعالوا اسمعوا. الناس دول أغراب بيقولوا إن في ملك فرنسا. مفيش ملك دلوقتي لسبب بسيط، إن الملك بتاعنا مش مش ممكن. كل الحسابات الفلكية متأكد من الملك عظيم هنا في البلد. ايوه واهلنا كتير ماشيين عشان نوصل للبلد دي ونشوف. سامعين؟ أيوة. مش ممكن. طب يا ترى الملك ده مين؟ الجن بيقول إنه ملك عظيم عادل ومرهوب، ملك كبير على كل الأرض. سمعت حكايه الملك دي؟ مش ممكن، الولد ده لازم يموت. امرك يا ريس. يا جناب الريس خايف؟ لا انا مش خايف، لا خايف. مستحيل، انا عمري ما خاف. لا امال ليه عملت ده الطفل؟ علشان عشان خايف. خاف من ايه؟ ده زمان واد. لا مرام ما مات. مش ممكن، مستحيل مستحيل. ايوه مرام حي. الناس كلها مستنياه. خلاص مرام بقى امل، بقى حلم، بقى خلاص.
ظلمة ربطتني في ظل آلام العبودية، لكن خلاصك قد قرب في ظل محبة أبدية. كنت شفت دمعا بعيون إن رمت تقبل حررني يا من أنتظر حدود. سماء النفس أتاك مرام بخلاص حب وشفاء، يجعلك كنيسة مفدية ومن دمه يعطيك دواء. صوت حبيبي هو زآتي صاف على الجبال قافز على التلال. حبيبي لي وأنا له كالراعي بين السمسم إلى أن يفيح النهار وتنهزم الصغار. سوسن بين الشوق كذلك حبيبتي بين كالتفاح بين شجر الوعد كذلك حبيبي بين البنين. أحسن حبك يا أخت العروس، أخت العروس زمن عين مطفولة بينبوع مفتوح. كلمني الكلمة يكفيك كم حبك خمر يرويك. أدخلني حجالك أدخلني قدسني إنك ميلون. سوداء أنا قد تقبلت وشعوري حل يبديك. يكفيني رجوعك كما أنت فليه عودك يكفيني. كنت طريقي يرشدك مرايعة البيعة تأتيني. من قبلك جاء الحكماء والحكمة أن لا تنسيني. ها يا مجمع، ايه الاخبار؟ كله بقى يا ريس. تمام. السلام خير فريق بالي تمام. لا ما عملتش دي. بتتريقوا عليا؟ طب انا مالي؟ النص اللي مكتوب كده. نص اللي انت جاي تقول عليه. لا بصراحة يعني أنا ما أعرفش، وأنا عارف كل حاجة بقى معقولة دي؟ لا ما معقولاش. لا اسمع ما اسمعش كده. يا جماعة مين بقى دخل المحل الجاي؟ اسمع له صح يا إيه؟ ماشي مش عارف مين بقى دخل المحل الجاي؟ بيقولوا انها زفه دخول العريس البلد. إيه يا عمنا جايين نشتغل في فرح مش مسرحية. بس انت وهو ايه اللي انتوا بتقولوه ده؟ مستحيل يكون معنا مسرحيه كده. امال ايه المعنى الحقيقي للمسرحيه؟ مرام هو المعنى الحقيقي للمسرحية. مرام ده حكاية حب أزلية. يعني انت
ايوه طبعا، احنا كلنا اصحاب الحكايه. يعني انت مستني مراد زينا؟ ايوه مستنيه، والعالم ده كله مستنيه. اللوحه دي هي الحدوته، حدوته كل نفس مستنيه وخلاص. شايفين العين اللي بتبكي؟ دي كل نفس بتحاول تطير وتعلى وتتحرك، لكن للاسف مش ممكن تطير من غير ما تتوصل بالجناحات. اللي محتاجه وسيط يشيلها يطير بيها من اعماق الحزن لسما الافراح. مين الوسيط ده؟ مروان طبعا. ايوه مرام، ومفيش غير مرام. طيب امتى هتكمل؟ وفين وازاي؟ مش انت بس اللي محتار، ده العالم كله محتار وبيدور امتى وفين وازاي اللوحه هتكمل. بس ما تخافوش، مروان قاسي. مروان قاسي. ايوه دي بقى. بتسألها ثيابه الملكية. على كرسي الملك وفي ايده الحكم وعلى راسه تاج الملك. وصلنا في العالي، وصلنا في العالي، وصلنا في العالي. اكيد وهو جاي هيكون معاه كل جنوده. مستعدين مستنيين اوامر الحرب. ايوه الحرب عشان الخلاص من الشر. رئيس الكهنة والملك. أخيرا الملك هتعيش في أمان. سيف سلام وعد وحب. طب انتوا مستنيين ايه؟ يلا بينا بسرعة نروح له. مش قادرين نمسك عليه غلطة واحدة.
ها جاهزين بالفلوس؟ لا يا حبيبي، تقول لي هتسلمونا ازاي؟ ما تقلقوش، انا مرتب القصه كلها، اهم حاجه الفضه. فهمتوا؟ عرفتوا حاجة مراد؟ مش معقول، دول اكيد كذابين. ايه؟ كذابين؟ بقى احنا كذابين؟ بقى معقولة دي؟ لا ما معقولاش. جرب يكمل اسبوع في البلد ولا حتى عمل حاجة. حتى لما دخل البلد دخل ركب على جحش. بقى في ملك او راكب على جحش. بقى معقولة دي؟ لا ما معقولاش. ايوه صحيح، حتى ما كانش معاه جيش. طيب ما يمكن الجيش جاي وراه، وهي معقوله دي ان مالك يدخل البلد وبعدين الجيش بتاعه؟ مرة ده طلع كذبة كبيرة. ايوه احنا مش هنصبر. احنا لازم نتخلص منه. ايه ده انتوا اتجننتوا؟ مستحيل يكون النص كده. احنا ملناش دعوه بالنص بتاعنا. مروان ما طلعش الملك اللي قلت لنا عليه. كذب. الناس دي بتضحك عليكم. انتوا نسيتوا الملك العادل، نسيتوا الخير والسلام، نسيتوا الحب. ده كان كلام كلها اوهام. احلام وصدقناها. كل لحظة يا شباب. ده كان كلام وكمان اوهام. لا لا، ما تستسلموش للخطيه. تمت المحاكمة. ما تحكموش على البار من غير ما تسمعوا له. صدر الحكم وانتهى. ظلم، خداع، تزوير. مهران. هو العاصي المستحق للموت. اما هو فلم يفعل شيء ليس في محله. فليطرح في هاوية الشقاء. الذي اسمه عجيبا مشيرا، إلها قديرا أبا أبديا رئيس السلام. لقد هيج الشعب بكلامه ويجب ان يعاقب. لا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته. نحن لنا قانون، وبموجبه يجب أن يموت. ظلم، أما هو فتزلل ولم يفتح فاه. فلا يجدر أن يموت واحد وألا تهلك الأمة بأسرها. اسلوبه اسلوبه، ارفعوا ارفعوا. يشاء تساقوا إلى السقف، لا تنفع مثلها أمام جزيها ولم يفتح فاه. اسلوبه اسلوبه، ارفعوا ارفعوا. كمل كمل ايه بس؟ نكمل حكاية الحب. الحب مروان. بعد اللي عملوه، بعد ما صلبوه، بعد ما قتلوه، وليكم عين جايين توروني وشكم بعد كل اللي حصل. يوه يا فادي، ما احنا ما كناش عارفين. ما كنتوش عارفين ايه بس؟ عمر نص الحياه ما يقول انه مخلص جاي ينقذ ناس يقوموا يسلبوه. مخلص ازاي بس؟ انت بالذات تسكت ما تتكلمش، وليك عين بعد ما قلت مران. طول المسرحيه بتضحك علينا، طول الوقت واقف معانا وفجاه كده بعته. يا ويلك يا ويلكم كلكم. بس احنا اتخدعنا. قلت لنا انه ملك. ملك جاي يشيل الظلم، يشيل الحزن. ويخلصنا من العبوديه. وهتفضلوا عبيد. هتفضلوا عبيد، لسه عبيد. عبيد للقضيه، عبيد للشيطان واتباعه. هتفضلوا كل يوم تسلبوا مراه، كل واحد فيكم وكل مكان وزمان، ولحد دلوقتي بتسلبوه. ده تمثيل. عمره ما كان تمثيل، دي حقيقة. أنا مش شايف دلوقتي أي ممثلين، لا، أنا شايف أهل البلد، شايف في عينكم خيانة، شايف في عينكم انكسار، شايفكم عبيد. لا أنتم اللي طلبتوا من مخلص مش أهل البلد، زيهم بالظبط. حكاية بتتكرر كل يوم وفي كل مكان وزمان، ولحد دلوقتي. مش مصدقة. ازاي نكون مش بنمثل؟ ازاي يكون الكلام ده حقيقة؟ احنا اللي صلبناه. احنا اللي قتلناه. احنا اللي ضيعنا المراه. انا اللي سلمته.
بإيدي. أنا اللي بعته وهو جاي يشتريني. أنا اللي خنت اللي جاي يفديني. خلاص كل شيء انتهى. أنا بستحقش إني أعيش، بستحقش إني أعيش، بستحقش إني أعيش. استنى، في أمل. لا، الأمل ضاع. لا، الأمل عمره ما يضيع، لأن أملنا في مرام. مرام مات. لا، مرام ما ماتش. عمر ملك الحياة ما يموت. العون نوع. ينتظرك. هيا حد أسر يحكم. قم حطم الشيطان لا تبقي لدولته بقية. قم بشر الموتى وقد غفرت لكم تلك الخطية. قم روع الحراس وأظهرهم بطلعتك البهية. قم قوي إيمان الرعاة ولم أهداف الرعية. مرت علينا مدة غرباء في هذا الوجود، فترت ضمائرنا هنا ولم تكن بعد الركود. فالقبر ضخم فوقه حجر ويحرسه جنود. قم وانقذ الأرواح من قبر الضلالة والخطية. قم قوي إيمان الرعاة ولم أهداف الرعية.
تفضل. حضرات القضاة، إن محاكمتنا اليوم تختلف تمام الاختلاف عن أي المحاكمة الأخرى، وذلك لأن المتهمين هم أنفسهم أبطال العرض. أيوة يا سادة، الناس اللي احنا اخترناهم عشان يشاركونا المسرحية هم المتهمين. والاتهام يتلخص في نقطتين: أولاً أنهم خالفوا نص الحياة، نص المسرحية يعني. ثانياً جريمة قتل. أيوة يا سادة، أبطالنا أبطال العرض البشر شربوا المخلص ولسه بيسلبوه. دلوقتي نسمع شهود الإثبات. الشاهد الوحيد بليز. يا سيادة الراجل، البشر هم السبب، هم اللي رفضوه وتشاوروا عليه، هم اللي سلموه حكموا عليه بالقتل. طب احنا مالنا؟ كذاب، انت اللي هردنا على كده. هردكم؟ امال فين اقولكم؟ انتوا اللي عملتوا كل ده والكل يرضيكم. بس انت كنت دعوة. كان ليا سلطان على الانسان، لكن هناك على الصليب لا لا، مش قادر افتكر، مش قادر افتكر. خلاص، احنا فهمنا هو عاوز يقول ايه. دلوقتي الدفاع يتفضل. الدفاع يتفضل. مردود النفس. طبعا يا حضرات ممكن يكون في دفاع او حتى شهود نفس. هيعمل ايه الانسان؟ التهمه كده كده ثابته عليه، وانا بطالب بتوقيع اقصى عقوبه عليه. استنى، في محامي يقدر يدافع عن الناس كلها. محامي؟ محامي ازاي يعني؟ ايوه في محامي، بس انت نسيت. محامي بيدافع عنكم طول الوقت، عمره ما نسيت، على طول بيفكر فيكم. عرفتوا؟ مهران. ايوه مهران حي، اطلبوا له، اصرخوا له. فاكرين المعنى الحقيقي للمسرحيه؟ مهران اسد. أين هو؟ لا تخاف. مهران. بس الناس محتاجين لك، اطلبوا. ارجعوا إلي، أرجع إليكم بحيث خرجتكم وراح العظيمة سأجمعكم. سيدي، الناس هي اللي رفضوه وهم اللي صلبوه، لكن طلبوه. هتقبل دور الدفاع؟ ليس حب أعظم من هذا، أن يبذل أحد نفسه لأجل أحبائه. فقد أحببتكم وبذلت ذاتي لأجلكم. هلما نتحاجج، إن كانت خطاياهم كالقرمز أبيض كالثلج، إنه الحب. كلماتك ترهق قلبي، نار تحرق شوائب نفسي، ونورا يريد ظلمة حياتي. أحسست بحبك العجيب ووجدتني أحبك، فاقبل حبي من كل قلب وسط الضعف، فتوبتي ناقصة، فليس سواك يستحق هذا الحب. مثلي كل يرتقي واحس خطتكم من كل. كم كنت فتيت فأتنقى، أتباعد عنك وتأتيني. وأقص القلب وأتقبل بحنانك تقبل تدبيني. أجعلني طفلا لم يكن أحلم بالماء بترميني. اشتقتك لا تتأخر، أسرع بلقائك يكفيني. مغفورة لكم خطاياكم. أيقنت بأنك من الزاد وبأنك تحتضن الخبقات، وبإني محاط بجلالك في كل الأوقات. حينئذ أسلمتك ذاتي. تحملني ما بين يدي ويكون مكاني في عيني. وتسميني المحبوب لديك. يا حب اشفقني إليك. اليوم لا أدعوك عبيد بل أحباء. كده اللوحة كبرت. الحب كمالها، كمالها بدمه هناك في جثثها. والنهارده
لما نسي وبينسى وهينسى خطايانا، بس احنا نرجع ونعود. وبكده اسمحوا لنا نقفل الستار على اول محاكمه يتخالف فيها النص والمخالف ياخد براءه. رفعت الجلسه.